Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. Bienvenue dans une nouvelle vidéo de la série Mon rapport de stage, où هذه la vidéo numéro 10, intitulée par Unité de bactériologie, examen du liquide céphalorachidien ou la ponction lombaire. La ponction lombaire est un examen qui consiste à prélever bien sûr du liquide céphalorachidien dans le bas du dos. Il s'agit d'un liquide clair, ou le LCR ou le liquide céphalorachidien. Il s'agit d'un liquide clair dans lequel baigne le cerveau et la moelle épinière. Le LCR est présent dans les vertécules cérébraux, موجود في الفقرات الدماغية et le canal central de moelle épinière والقناة المركزية للنخاع الشوكي. Il supporte le poids bien sûr تاع cerveau et il a un effet protecteur. عنده دور في حماية المخ. Il est constitué de quoi bien sûr? Il est constitué de 80% de flux sanguin, 81% من تدفق الدم ولا ما تدفق من الدم ولا من مكونات الدم et à peu près 20% de liquide cérébral من 21% من السائل الدماغي ولا من سائل الدماغ. هاد لا بونكسيون لومبير هو نوع من الاختبارات نديرو سحب في عينة من السائل النخاعي المخي اللي هو الليكيد سيفالوغاشيديان. نديرو سحب لهاد العينة. وعلاش نديرو سحب الليكيد سيفالوغاشيديان ولا السائل النخاعي هذا اكزاكتومون؟ خاطرش هذا السائل كاين ولا يكزيستي في المخ، يغلف كامل المخ باش يبروتيجيه اي اوسي يغلف لا موال ايبينيير اللي هو النخاع الشوكي. اذا كان بروبليم في السيستم نيرفو ولا في لا موال ايبينيير ولا في السيرفو، تكون عندنا اون افيكسيون اون بكتيري ولا نيمبورت كال بروبليم، LCR هو الليكيد الوحيد ولا اللي يكون علينا ساهل نجبدوه ونديروا له اكزامان باش نبينوا اسكو كاين بروبليم ولا لا. فوالا هذا هو وشنو هو LCR وشنو هو لا بونكسيون لومبير. هاد ليكيد سيفالوغاشيديان عندنا معلومات عليه انه يتكون من واحد 80% انفلو سونغان ما تدفق من الدم وواحد 20% من سائل الدماغ ولا سائل الموجود في الدماغ. Une deuxième partie importante de la théorie de la vidéo est expliquer le LCR ou l'examen du liquide céphalorachidien. Et pourquoi le médecin prescrire une ponction lombaire. لازم نحطوا في راسنا بلي la ponction lombaire est demandée en cas de suspicion d'affection impliquant le système nerveux central comme les méningites ou certaines affections encéphaliques. حب يقول في حالة ما إذا الطبيب شك إنه عندنا التهاب وين التهاب في السيستم نيرفو اللي هو الجهاز العصبي ولا يكون عندنا التهاب ولا ما يعرف بالتهاب السحايا ولا بعض التهابات الدماغ. نهار يشك الميدسان في واحد من هادوما يقول لنا روحوا ديروا لا بونكسيون لومبير ولا ليكزامان دو ليكيد سيفالوغاشيديان. يقدر يكون عندنا دي كا واحد اخرين اللي هما مين يجو انسيفاليت اللي هما التهابات يكونوا في الدماغ ولا ابسي سيريبرو يكون عندنا شغل خراج من المخ، واحد المخ يخرج لنا عفايس ما على بالناش وشنو هما، ولا لي ميليت اللي هما التهابات في النخاع سواء النخاع الشوكي ولا اللي يكون قريب للمخ. هنايا تقدر تبوزا اون كيستيون نقولوا مالا وعلاش هكا ما نديروش ان اكزامان ابارتيغ من لو سون ديريكت وخلاص، وعلاش نروحوا نحيو هاد الالسير. لهنا نقولوا بلي في هاد لو تيب دي مالادي في لو سون ما راح يبان لنا والو. علاه؟ لخاطرش ماهوش قريب للنخاع الشوكي à ce point ولا اكثر من LCR. الالسير راح يكون قريب للمخ اكثر من اي حاجه واحده اخرى. سي بور سا اي افساد تصرى لو سيستم نيرفو، كنقول سيستم نيرفو حبي يقول المخ والنخاع الشوكي في زوج، اي حاجه تصرى شكون وين راح تبان وين راهي البلاصه اللي راح تبان فيها ولا راح يبان فيها هذا البروبليم، سي بيان لو LCR. Le prélèvement est réalisé dans le bas du dos, après repérage de l'espace situé entre les vertèbres lombaires L4
et L5 et désinfection locale. Le patient, bien sûr, reste assis ou allongé sur le côté, qui m'a يحب le patient, en position fétale. اللي هي هاد la position. Le médecin, يجي pour introduire une aiguille à ponction lombaire jusque dans le cul de sac dural. شحال ندو من le liquide؟ ندو بزاف؟ لا ندو غير environ 1 mm de LCR et recueillir pour permettre des explorations bactériologiques ou la cytologique ou la biochimique. عندنا هاد لي 4 حنا ندو برك 1 ملم من LCR مليلتر من LCR باش نديرو دي زيكزامان اما يكونوا عندهم ريلاسيون بلا بكتيريولوجي ولا لا سيتولوجي ولا لا بيوشيمي. فوالا في هاد لو شيما راكو تشوفوا اللي راهو بالازرق كامل هو لو ليكيد سيفالوغاشيديان. تشوفوا كيفاش راهو جايز كامل في النخاع الشوكي وداير على المخ. الحاجه اللي لازم نعرفوها سي حنايا ما راحش نجبدو من الفوق ولا الفقره الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه، راح نجبدو الاخر كامل. وين عندنا هاد الكاري نوار ابوبري كيما قلت لكم قبيله كنت نشرح لكم ابوبري من الفقره الرابعه بين الفقره الرابعه والخامسه. الحاجه اللي لازم نديرو في بالنا باللي ما راحش ليغوي هذيك تاع الميدسان ما راحش يدخلها في الوسمو، ما راحش يدخلها في النخاع الشوكي ولا يدخلها في العظمه باسكو حيكون عندنا ريسك باش يتباراليزا الباسيون، مي راح يدخلها بين الفقرات وين كاين واحد السخط تاعك شغل هكا مخده يزقولها وكاين لو ليكيد حتى يوصل لو ليكيد. Ce qui concerne le matériel يسحقوا هاد une sorte de aiguille هكايا تجي تري فين رقيقه بزاف باش تقدر تدخل بين الفقرات تاع العمود الفقري باش توصل لو ليكيد. يسحقوا واحد النوع تاع لي باتش هكا يديروهم للباسيون ساعه قبل ما يديروا له لا بونكسيون. سي اون انستيزي. هذا ما كان كيما راكم تشوفوا الميدسان يتحسس البلاصه تاع الفقره ولا ما بين الفقره الرابعه والخامسه، يدير ليغوي تاعو، الباسيون يكون هكايا كيما نقولوا داير بهذا الشكل هذا كيما راكم تشوفوا باش يفتح الفقرات هادو. نخليو لو ليكيد هكايا يسيح، نديو ابوبري واحد 1 مليلتر وندوه لابوغاتوار باش نديروا له لاناليز ولا ليكزامان. L'analyse du LCR comporte plusieurs aspects. Analyse cytologique واش نديرو فيها la recherche des cellules, en particulier شنو هما les cellules, c'est les globules blancs. نديرو aussi analyse chimique, نديرو فيه الدوزاج تاع الجلوكوز في هاد البلاصه، دوزاج تاع لي بروتيين et des ions chlorure. عندنا l'analyse bactériologique, mise en culture pour identifier un éventuel germe, est-ce que كان عندنا germe en cause et réaliser un antibiotique. وإلا لقينا le germe نرياليزيو l'antibiogramme plutôt استغفر الله، نرياليزيو un antibiogramme درناه المره اللي فاتت. سي لا ميم شوز وين تكون عندنا une bactérie في n'importe quelle ponction ولا n'importe quel examen نشكو في la bactérie نيدونتيفيو la bactérie نديرو لها antibiogramme. Pour savoir علاش نديرو antibiogramme, pour savoir quels antibiotiques seront efficaces sur ce germe. C'est simple. شنو هو الانتيبيوتيك اللي يقتلنا لا بكتيريا؟ حنا كوا سا سير نعرفوا لا بكتيريا وما نعرفوا لهاش الانتيبيوتيك تاعها؟ ما عندنا ما نديرو به. لازم نعرفوا لا بكتيري، كي نعرفوا لا بكتيري نعرفوا الانتيبيوتيك اللي يقتلها باش كي نمدوه للباسيون يقدر يبرى. كاين اللي يشوفوا اون ايغوي تدخل هكذا في النخاع الشوكي تاعهم ولا تدخل يقول لك في الظهر، يقول لك تدخل في العظام ان بليس ما يشوفهاش كي يكون الطبيب يرياليزي في لا بونكسيون شغل تسبب بزاف الخلع. واش لازم كيما نقولوا واش لازم نبريباريو روحنا، كيفاش لازم نبريباريو روحنا باش نروحوا نديروا هاد لا بونكسيون؟ سي عفسه سامبل هاد الحاجه. بريميرمون كاين لانستيزي، قلت لكم يديروا لكم دي باتش ساعه من قبل، كاين لانستيزي. حاجه واحده اخرى ما تخافوا من حتى حاجه طونك نتوما ما راح تحسوا بوالو. Mais il est recommandé d'avoir les intestins et la vessie vide avant هاد البريليفمون ولا avant هاد البونكسيون. لازم تكون كرشنا فيد قبل
ما نديرو هاد لا بونكسيون. هذا مكان نديو معنا لا كارت ناسيونال تاعنا او لوردونونس تاع الميدسان اللي ماركلنا ولا اللي قال لنا ديرو ليكزامان دو l'équide باردون ولا لا بونكسيون لومبير. فوالا سي لا فان. نورمالمون كملنا هاد لا بارتي تاع لا تيوري ولا وشنو هو ولا وشنو هي لا بونكسيون لومبير. دوك تحصلنا على لو ليكيد سيفالوراشيديان نديوه لابوغاتوار. في لا فيديو الجايه اللي هي بارتي 2 راح ندير لكم كيفاش نتعاملوا مع لو ليكيد ولا كيفاش نرياليزيو هاد ليكزامان باش نخرجوا ريزولتا للباسيون. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!